ربي. السلام عليكم، السلام. يلا احبابنا، وجوه خير وجوه جنة. وجوه الخير وجوه الجنة. أميرة زمانها، أهلا بك يا ودي، والله غير قلت لك لا طولت. كريم أبو عزيز، أم يوسف، سدرة منتهى، أميرة في بيتي، مامي حمزاوي، زومية، أم رامي، أم أولادي، أم ياسر، مايا، نورمان الهدي، أم ياسر، أميرة زمانها، فرفاش سارة، كريم أبو عزيز، الله يبارك. فرفاش سارة، الله غالب هذا وين ها. أميرة في بيتي، ما عندناش بيتنا، صباح نحرص في الامتحانات. إيه معليش معليش معليش، بات خليهم ينقلوا، خليهم يكوبيو. أهلا بكم، وجوه خير وجوه الجنة. لا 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 لا، راحت لصقت فيا هذه. شوفوا لي طراش على الجمال هذا، شوفوا لي، شوفوا لي على هالجمال، يا سلام. سوبان زانياني، وتحياتنا ليك، ربي يبارك فيكم. مرحبا بكم، وجوه الخير وجوه الجنة. وشنو والله غير مزلنا في الأشغال يا جماعة، ممكن 4 تاع الصباح ولا 5 باه نكملوا. والله غير ما عرف نص العام نحطوهاش وخلاص. تفرفدنا يا جماعة، تفرفدنا. هذه تبان لي ما نحطوهاش غدوة الحاج. يا وقتها راح ندير الهديكيات، وقتها راح تبيعها، وقتها صبحوا الصباح هنايا، كيف نديروا معاهم دوك هنايا. ساسي معزة، تحياتنا لكم، مرحبا بينا عندكم. جينا رودا قالت لك شريت عليكم قبيل، مرحبا بك رودينا. انا مع الديكور كدا منا من هي، شوف السلعة الله يبارك يا اخو. عندك شني الجهد ما كانش، ستالاسيو كاين، الجهد ما كاين. ضعيف ضعيف، الربطاي ما كانش يا وليدي. الله يبارك. كانش الرقاد، قالت لك ما ترقدوش. كانش الرقاد، شنو هو الرقاد؟ شو معناه الرقاد؟ السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. ام رامي، والله غير راهي لاباس، ربي يبارك فيك ان شاء الله. هي كانت هنا في البازار اليوم، جات دار طلع وراح. شوفوا لي طراش قش العيد، ربي يبارك. اسعار ارض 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 ارض. كثروا لي ال partage، les commentaires، الامورات باش نوريكم السلعة، ربي يبارك البضاعة يا وليدي. مازال عندكم طوبسي تاع 700,000 كاين، غير هو. هاني جاي، هاني جاي، هيا صابر، هيا هيا تحفف والله. ياسر روح زيد، واش مازال؟ شوف لي هذه شريمه، جيب لها سله وحطها. لا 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 لا، صابر مش هذيك. سوبان زانيانو ما يزعكك ما والو، عند ولد حدا ما تخافيش، قول له راني عند خاوتي هنايا. شوف ترى، شوف السيف، شوف شوف الله يبارك الشريمه يا وليدي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم toujours كالعادة في ال live الافضل والاروع والامتع والاحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا الناس ملاح، العاقل هايل كذا منا من هي. لا لا ماشي هكذاك صبر، ماشي هكذاك، الله يخليها هكذاك، خليها انهار انهار. هذا وين الله غالب. بسم الله يا ربي. جماعة على بالك باللي دوكا راح الحال وندير لكم live مشكشك. قالت لك زيدوا عاونوا الزوالي بتخفيضات عيد عواشر. والله غير بربي ان شاء الله اسعار تتشوكاو، لا عاد الكبش غالي، اموراته بربي ان شاء الله نقصوا فيها قد ما نقدروا، ورانا دايرين فيها سومه بربي ان شاء الله. داي داي قالهاش الاخر، ارحي ارحي وخلاص. شركة ناجي ميناج دارت هذا العام الداي داي في الموس، اسعار تحت ال carrelage direct. شوف ربي يبارك. نبداو لكم، معليش معليش بيناتنا برك، دوك نعطيكم اسعار هكذا مبدئيا وشوفوا انتوما، احكموا انتوما. ام ياسر اك شايف يا اخو، خطر على خطر هكذا صح، بيناتنا برك جماعة. série موس كيما هذا، شوف ربي يبارك 5 pièces، سلعه la qualité، ماشي كاع زعما زعاقه ولا. ماشي زعاقه تاع بصح، راني نهضر معاك. شوف la qualité كي دايره، لا فيه قشاره، هذه promotion direct، قشاره هذه cadeau. شوف الشاغور، ميني شاغور، هذا حاجة خفيفة تاع دجاج تاع اللحم. ايه فيه حتى اسمو ما شفناش، فيه المقص تاع الدجاج ثاني، سكين هذا يصلح ثاني للذبيحه، ربي يبارك. فهمتوا؟ هذا série. شوف عندنا موديل، عندنا زوج تبدل في القبضه، وعندنا ثلاثه، trois modèles. هذا يا جماعة minimum minimum يديروا 200، 220، 250. هذه كي ما تخلاش، هذه كي تخلى 160 الف، 160 mille. هذو قلنا 160 الف، 160 الف. ارحي ما يباتش، السلعة كاينه، الدعم كاين، ارحي برك، ارحي ارحي، بيع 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 بيع. هذه trois pièces، هذه trois pièces قداه درنا لها؟ ها اسمح لي، شوف هذا باك مازلنا ما خرجناش الاسعار، تيكيات. اسمح لي، واسمو موس وفرشيطه وشريمه. جماعة هذا الموس والفرشيطه والشريمه تاعو ب65,000. شوف الله يبارك، 65,000 trois pièces. كيما كانش هذه كانت دير 100,000، وهذه deux pièces 60,000، ال deux pièces كيما هذه 60,000. اسعار ارض ارض بربي ان شاء الله. ارواحوا معايا يعني شافيكم شوية على الاسعار. صح هذه اسمها هذه موس نتاع القشاره. هذا يا جماعة هذا او كيما الاخر برك. قداه السومه؟ شوكيكم 95,000، 95,000. les couleurs كاينين فيه deux couleurs، 100,000. هذه السومه l'affaire، زدنا نحييكم 5,000. هادي برك هادي، واه حنا والمواله عليكم والله. ايه ام والمواله ياكلوا اللحم وحنايا شوي شوي وخلاص. هذه هي وتستمر الحياة. روح اريني هذا السيف جماعة، عندكم باه تذبحوا هذا بربي ان شاء الله اقل من 80,000 ما تلقاوهش. بصح هنايا السومه ارض 65,000. عندنا فيه deux modèles، كاين الكبير وكاين الصغير بلا garantie يا جماعة. شوف ربي يبارك كي داير، شوف السلعة كي دايرة، شوف طراش. هذا 65,000. هذه جماعة البانه، لبانه نتاع اللي تطلع الخروف، تهز هذه خروف اذبح عجل واحد ما يهضر معاك. وعملية انا العام اللي فات استعملتها، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. دوك حاليا راهم يبيعوا فيها تاع الانترنت هذوك تاع الفيسبوك ب 440,000، 440,000. انا شفتها في الفيسبوك والله استغفر الله يا ربي ما كانش قل من 400,000، 350. قداه السومه؟ 280,000. و la qualité هي premier choix اللي ترفد حتى ثلاث قناط الربعه. صاي 280,000، 280,000. زيدني هروح نشوكيكم في السومه نتاع الموس. هذا هو نتاع زعما سليخه، بصح هذا تستعمليه سيدتي الكريمة عام طول. شوف ربي يبارك. يا صبي اخ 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 اخ، هات لي يدك، هات لي يدك. ماضيين قالت لك ماضيين. ارواحي هنا جربي، ارواحي هنا جربي، ارواحي هنا جربي سيدتي. هاي la griffe نتاعو ربي يبارك يا ودي. بصح هضر لي على السومه. السومه هذا العام اللي فات بعناه ب 40,000. ورا تشوف، شوفوا دوك هذا العام قداه راه موس سليخه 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 سليخه. او قداه درنا له هذا تاع السليخه 20,000، نصف السعر تاع العام اللي فات، بنصف السعر 20,000. كاين هذا 20,000. ما يخوفوا ما والو السكاكين، ما تخافوش يا جماعة، كاع رانا خايفين ما تخافوش. هذا الموديل ثاني 15,000، 15,000. الحي على بعضها. شوفوا السكين، شوف الذبيحة يا وليدي، شوف الذبيحة، ارحي. هذو شوكيكم يا جماعة السعر 35,000 و 40,000. عندنا كبير وصغير 35 40. هذا ثاني كيف كيف 35 40. اذبحها ب 35,000، لا 100,000 لا 200,000، اذبحها ب 35,000. هذا بربي ان شاء الله هذا العام ندي منه 6 ولا 7 نذبح بهم. روح سكين هذا يا جماعة. ثانية الاستعمال دائما. هذا كان يدير 20,000 العام اللي فات، بعناه ب20,000، الدبزه نايض عليه. قد هذا العام 3 ب20، 10,000، 3 ب20,000. شكرا. مقريفي هنايا، شوفوا la griffe، راكم تشوفوا في la griffe، سكين سكينة. كي نقول لكم جماعة بلي سكين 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 سكين، ماشي زعاقة ولا. روح هذه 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 جماعة trois pièces، trois pièces، عندنا في trois couleurs ثاني، 65,000 سومة أرض أرض. المضايا 25,000. زيد الشريمة، الشريمة d'origine 25. يا ما كان live يتقطع على والو. يا روحوا وقول لهم روحوا، هذو اللي راهم. ايه الشوش مازال ما طرحناش. شوف يا وليدي، شوف البضاعات، بضاعات حجي، بضاعات. هذا اللي يقولوا عليه صح ساطور، ساطور والله ساطور. الحاج ثقيله. جماعة العفرات كذا من هي، ما تقربوناش هنايا من فضلكم. زيد هذه، وش هذه؟ وراها حبتها، هذه كسرت ولا وراها؟ روح هذه، خلينا دوك دوك نجيده المطارق تاع الشوا. غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه نزيدو نجيبوكم ثاني la bataille ثاني في المطارق تاع الشوا. لا حليتهم. روح برك، روح روح. جماعة الشوغور ميتشو بلالا، كاين الشاغور ابو ساطور، سيد من ضرب الشبريه في الشام كلها. ايه تاخذ غدر، هاي قالت لك ابو ساطور، قالوا انا ابو ساطور سيد من ضرب شبريه في الشام كلها، ما بتاخذ غدر بنوب. وقالوا جاك مع شكون يا الصوص يا ابو شهاب؟ ايه فلوس زعما، قالوا انت فلوس وتشعل بيناتهم ويجي الايد عشاري من هيه. قالوا خلاص ولا ايه دار عليه، هو اللي دارها له حلوة. روح ارحي يا وليدي. شوفوا لي يا جماعة ال service، ساعة ساعة نخرجوا من قلت لك جايبها باللهجة السوريه. يا أما لو شنو هي، خليني سوري direct هنايا. شوفوني ايه البضاعات، البضاعات. انا قعدت كاين نزهل منشار électrique غدوه ان شاء الله ثاني. يبي العقل برك يا جماعه، راني جايبها لكم دوكا دوكا. الشجرة كاينه ورا الشجرات هاي عند الباب، دوكا نروحوا لها. ال service هذا روعه، اللي ما عندهش service كيما هذا في الدار ما درنا والو من الاخر. les prix ولا غير مزلنا ما درناش، بصح سومه باهيه. هذا جماعة ال service ثاني، اللي ما عندهاش في الدار ما درنا والو. شوف ربي يبارك، راك حافظ الفيلم يا ودي. شنو ما كاينش اللي ما تفرجش باب الحاره، مكاش مكاش. جماعة ال service هذا 350 الف، 18 قطعه، ارحي ما يباتش. 350 mille يا جماعه، 350 الف كيما راه. جولو دوك عشاء عادي بارك، تعشيت كيما الناس. ها طبسي تاع 10,000 متوفر. زيد كاين كبيش، وراه الكبيش، نجيبوا لهم كبيش ولا السلعة السامعيه يا وليدي. جماعة شوفوا لي هذا، قلت لك يجيني كلي مخدوم بالسيمه. يا بلالا يا بلالا، كباش بال code-barres طيط عقب في وذنو. جماعة سعر الشوكة اخر مرة بعناه 6 ب 40، 6 ب 45، 6 ب 30,000. هذا كيف كيف 6 ب 30,000، اضربوا المكسرات 6 ب 30. هذا 6 ب 20 سوطاس. زيد زيد هذا الموديل 6 ب 20,000. زيد يا وليدي شوف شكون جات اليوم، 7 ب 100,000، 7 ب 100,000. اسعار يا ودي شغل ما عرف كيفاه، شغل يعبر. اسمع نهز هكذا، نهز العبر نتاعها ونقول له قداه السومه direct. زيد وراها الكوكيطه باش ترحيو فيها، باش تطيبوا فيها اللحم، تعرضونا ثاني عيد. حنا اول عيد ما نجيوش، ثاني عيد باه نجيو. ما تخافوش يا جماعة، ما تخافوش. ما تخافوش يا جماعه، كل رانا خايفين. ال tuyau قالت لك تجيب ال tuyau، الماء وال tuyau يا وليدي. كاين تاع 15، قالت لك تجيبوا تاع 30، حتى هي جايبه الخبر. ايه حسب الزبائن ما يعرفوش ولا. قال لك دير هدا يا ولد حدا، جيب لنا الكباش تولي ولد حدا الباندا تاع سطيف. ايوا مالك قاعد فيها الباندا، ما نجيب شيء. ما عندناش وين نحطو. والله ما كان لكش، ما كاين زريبه نجيبو، كاين كانش الزريبه حاشاكم. ولي بالشاش والقاشطه يا وليدي، وكنا نعرفوا نلبسوا الشاش والقاشطه. خلينا نعود الى اموراتنا. شنو هذا جماعه؟ جماعة تبكي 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 اللي ما عندهاش اكواريوم كيما هذه. هذيك كي شابه الله يبارك، معلقه. هذه هي المعلقات السبع يا حسرة. هذه مديتوها الخير و لا حول ولا قوة. يا ودي انا شوفها راح تطيح وانت فيك. جماعة الحجم الصغير متوفرة بسعر 50,000، الكبيرة ب100,000. الين كيفاه نطبع باب سطيف العقيد. العقيد رحمون. جي عليا شكلين ما بحكي. هذيك هي ولا سدرة المنتهى؟ لا هذا او عندك البلاصة اللي قدامك فارغة. شوف اسيدي تاع بوي محسوب ربي يرحمه، خرا تاع الناس والله. يا نمر الناس هذا صار نطيشوا فيه لابو بالي ضل يجري عقابنا. تحوس على الله نحطوا فيه زوج كراطن يجي يجري عقابنا. تحوس ان هذه اللي قلت لي كثر الكسرة خليتوها. لا قولي السهرة مازال طويلة. ليستر ما خدمتوش حبه ليستر حقا ما جاش الاخر تاعها، خلينا منها. اماني رحاحله وعليكم السلام. هذا وين جيتي؟ راح لك ال live يا حزرة. والله يا جماعة غير راني شاتي نجيب خرفان، ما كانش لا واش مبارك. زريبه هكذا قريبه هنايا ما كانش. السلعة الشامعيه الحرة. الين لا بعين واحدة. شوفوا ترى زيد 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 زيد. يا وليدي يا وليدي يا وليدي. البرمة من هي يا مازالت السلعة ومازالنا الهرجة يا جماعة. قالت لك اقسم بازار ودير فيه الخرفان. ايوا مركوبه بها الجنان الخرفان هذوك كل. يا جماعة روحوا ترقدوا غدوه ان شاء الله ارواحوا. ايه هاي كوكوط هاي ستار هذا ورانا نحطوا فيها. قالت لك عندك والله كيف هاي وراي وين ما هي شبيك هذا يبارك هنا من كاين كلش هنايا، كلش كاين، كلش كاين، كلش ماشية. دور كلش كاين. الطريق كيف الخماس تخيطها ما تتقطعش. ياي كلش كاين يا وليدي. اسمع هذه يا جماعة، هذه بربي ان شاء الله غدوه tendance. ديروا حسابكم غدوه 3 ب100,000، 35,000 3 ب100,000. اللي عندها تدي واللي ما عندهاش والله ما تذوقها. الصحة والعافية من الاخر. قالت لك وراه قط يا شو ما وراه مدرق قط رقد. رانا حسين. ايه نسيت ما وريتكمش هذه عفسه الطربق جماعة. دوا النمان، دوا الذبان، دوا الناموس، دوا الحشرات، دوا البق. اسمع شوفوا جماعة، هاي تتبدل هكذا، الدور هكذا والدور هكذا يا اخي. ديروا حسابكم، تشعلوا تطفى. هنا تجي ال pastille وهنا تجي فيها القرعة كيما تحبوا. فادي شرف رانا في الميكاتور صاحبي الزين. راني جاي افتح. هذه درنا لها 20 يا جماعة. ال produit ثاني راه كاين، produit اللي يقتل النمال الناموس. هكذا 15 وهذه 20. carafe تاع 25. وين carafe؟ السكين، السكين جماعه. السومه والله غير ارض ارض، السومه ارض ارض، داي داي direct. شنو هي؟ ها هاي لك من هي. اسمع جماعه، هذا السومه الارض. ناجي ميناج يا وليدي، كيف راه يدقدق في الاسعار ولا قالت لك تقول خدمت في سوق لاندريولي. لا لا، خدمت في الكوديا والرحبه، تعرفيهاش تي سوق عين الحجل. شنو هي؟ يا يطرطق سيدي، له راك ماشي هكذا. افتح لهم 300 الف يا جماعه، 300 mille يدير 320 جمله. ارحاه ارحي رحى يرحي رحيا. توصيل ليلى قمر لا يوجد. حساب العمل، الله يبارك فيك، تحياتنا لك. المهم يا جماعه، داي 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 direct. هاك تشوف الفوضى منظمه. غدوه ان شاء الله الصباح تجو تلقاها لاباس به. تحية للرجال الخفاء. طرطقي طرطق عديانه، قالت لك grande dédicace l'équipe، l'équipe وراكم؟ اما هنا l'équipe. قالت يا وليدي شوف صابر هو الشيف اسمه. عاودها، عاود لي الرنه هذه اللي درتها. هذا وين يا وليدي؟ ها ما نعرف الا كان ولا ما كانش، نكذبوا ما نقولوش. لا لا، هذيك من بعد. وخاصة صابر ابوي ورحت يعني خبي شوية سلعه السبت. كاينه كاينه. سيرين ندى قالت لك حنا l'équipe يا oui، انتوما l'équipe ما وراء الشاشه، وعندنا équipe في الشاشه. جولو دوك مزية ما عرفتينيش من بكري. هاي شوفوني كاش الرقاد ام كان شاف شني حاجة اسمها الرقاد يا ودي. ما قرا برك يتغدى ما يتعشاش. شني رقدنا بما فيه كفايه. oui oui oui، قالت لك قول صابر يضحك شوية في la caisse. صابر يظل يشكو منك. اضحك يا ابن عمي. شرير، ابدوا ابدوا. ها شرير. ايدين ايدين هاوي الباصي يا ولدي. شنو هي؟ ما تخرجوش من الباطن تاعو. ليليا كوروغلي تحياتنا لكم. المهم هذه هي وهذو هما جماعة. روحوا ترقدوا، روحوا ترقدوا. غدوه ان شاء الله نتلاقاو. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره. اتهلاونا في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. السلام عليكم.